دونك فيما يخص النهاية رقم 4. دونك كيفاش كنحسب لا ليميت كون x tend vers un nombre ديال un polynôme sur un polynôme. Donc la limite quand x tend vers un nombre b ديال un polynôme sur un polynôme. Donc كيفاش كنحسب لا ليميت عندما يول x الى b ديال un polynôme sur un polynôme. Donc اول حاجه كنقوم بها هي عمليه التعويض، يعني on remplace x par b هنا على حسب التعويض. بارفوا ملي كنقوم بعمليه التعويض كتخرج لي النتيجه مباشره، يعني كتخرج لك النتيجه، بارفوا كتخرج لك النتيجه شحال كتساوي مباشره، ما كاين لا اسيس لا والو. مثلا اكزامبل، حيت كاين بعض التلاميذ كتعطيه لا ليميت كيبدا ينشر ويقسم ويطرح، هو اصلا في الاول ما كيعوضش. عوض بعدا وشوف النتيجه واش غتخرج لك عدد ولا يعني نتيجه توجد او لا شكل غير محدد. حتى كيخرج لي شكل غير محدد عاد كنقوم بالعمليات الرياضيه. مثلا بغيت نحسب لا ليميت عندما يول اكس الى واحد ديال اكس او كاري زائد اكس ناقص جوج مقسومه على اكس زائد واحد. مثلا عندنا لا ليميت عندما يول اكس الى واحد ديال الحدوديه على حدوديه كتساوي، غنقوم بعمليه التعويض، نعوض اكس بواحد يعني يعطيك واحد زائد واحد يعني جوج هي صفر مقسومه على جوج، دونك النتيجه هي صفر. ما غادي نحتاج حتى شي عمليه رياضيه. دونك مادام النتيجه خرجت لي صفر دونك صافي، راه النهايه يمكن حسابها. متفقين؟ ارى ليا مني كتخرج ليا شكل غير محدد. دونك مني كنبغي نحسب لا ليميت عندما يول اكس الى بي ديال ان بولينوم سور ان بولينوم، هادي غنسميها لو بولينوم 1 سور لو بولينوم 2. دونك عندما نقوم بعمليه التعويض كتخرج لكم صفر على صفر شكل غير محدد. دونك كتخرج لكم صفر على صفر شكل غير محدد. هنا غادي نقوم بواحد لاستيس، شنو هو؟ بما ان الحدوديه، بما انها خرجت لي صفر على صفر، صافي دير ان الحدوديه الاولى تنعدم في بي، صافي دير لو بولينوم نيميرو 1 s'annule en b. Puisque le polynôme 1 s'annule en b, ça veut dire x moins b divise le polynôme 1. يعني بما أن b هو جذر للحدودية الأولى، فإن الحدودية الأولى تقبل القسمة على x ناقص b. نفس الشيء الحدودية الثانية تقبل القسمة على x ناقص b. يعني ملي كتخرج لي شكل غير محدد كناخذ لو بولينوم 1 وكندير لها القسمة الأقليدية على إكس ناقص بي. كون كان هنا إكس تؤول إلى 3 غنقسم على إكس ناقص 3، وغادي ندير لو بولينوم 2 وغنقسمها على إكس موان بي، وكنقوم بعملية القسمة الأقليدية. هنا كتخرج ليا كي دو إكس والخارج لو غيست كيخرج ليا زيرو. هنا كتخرج لنا بي دو إكس والخارج هو صفر. بما أن لو بولينوم 1 قسمت على اكس موان بي خرجت ليا كي والباقي هو صفر، عندي حق نكتب ان لو بولينوم 1 ايغال اكس موان بي فاكتور دو كي دو اكس، وعندي حق نكتب ان لو بولينوم 2 ايغال اكس موان بي فاكتور دو بي دو اكس. يعني ان لا ليميت عندما يول اكس الى بي ديال ان بولينوم 1 sur un polynôme 2 égale هذه غتعطيك هي x moins b فاكتور الى عفوا لا ليميت عندما يول x الى b ديال x moins b fois q de x مقسومه على x moins b مضروبه في p de x، وغنختزل x moins b مع x moins b كتساوي لا ليميت عندما يول x الى b ديال q de x sur بي دو اكس، يعني حدوديه مقسومه على حدوديه. وعاوتاني نفس الطريقه خرجت ليا، نقوم بعمليه التعويض، خرجت ليا عدد راه هي ديك النتيجه اللي بغيت، خرجت ليا شكل غير محدد، غادي نعاوتاني غادي ندير كيو غنقسم على اكس موان بي و بي غادي نقسم على اكس موان بي، ونقوم بهذه العمليه حتى
نحصل على النتيجة. دونك ناخذ أمثلة باش نفهموا كيفاش كنحسبوا لا ليميت عندما يول إكس إلى عدد ديال الحدودية مقسومة على حدودية. دونك غادي ناخذ مثال. دونك إكزومبل. مثلا نقول لك احسب هاد النهاية. لا ليميت عندما يول إكس إلى واحد إكس أو كاري ناقص 3 إكس زائد جوج مقسوم على إكس أس 3 زائد إكس أو كاري زائد إكس ناقص 3. دونك لا ليميت عندما يول إكس إلى عدد ديال الحدودية على حدودية. أول حاجة كنقوم بعملية التعويض. سوف نعوض إكس بواحد. عطاك هي واحد ناقص 3 هي ناقص جوج زائد جوج هي صفر. دونك عطاك هي صفر مقسومة على واحد زائد واحد زائد هي 3 ناقص 3 هي صفر. دونك خرجت ليا شكل غير محدد. دونك بما انها خرجت شكل غير محدد غادي نقوم بالقسمة الأقليدية. سوف نقسم هذه الحدودية على إكس ناقص واحد، وسوف نقوم بقسمة هذه الحدودية على إكس ناقص واحد. يعني غادي نشد إكس أو كاري ناقص 3 إكس زائد جوج وغنقسموها على إكس ناقص واحد. دونك كيفاش كنقوم بعملية القسمة الأقليدية؟ كناخد أكبر درجة كنقسمو على أكبر درجة. يعني غادي ناخد إكس أو كاري مقسوم على إكس، إكس أو كاري مقسوم على إكس، إكس أو كاري مقسوم على إكس غتعطيك هي إكس. دونك إكس أو كاري منها نقسم على إكس غتعطيك هي إكس، وغنكتب هنا النتيجة إكس. وكنضرب هذا في هذا، داكشي اللي خرج لي كنخرج المقابل ديالو هنا. مثلا إكس في إكس راه هي إكس أو كاري، هنا غنحط ناقص إكس أو كاري. إكس في ناقص واحد ناقص إكس، أنا غنحط زائد إكس. وغنجمع ناقص إكس أو كاري مع إكس أو كاري، عددين متقابلين غيمشيو. دونك إكس ناقص 3 إكس هي ناقص جوج إكس، وغنهبط هاد الجوج يعني زائد جوج. وبنفس الطريقة ناقص جوج إكس نقسم على إكس. دونك ناقص جوج إكس غنقسم على إكس غتعطيك هي ناقص جوج. أنا غنحط ناقص جوج. ناقص جوج في إكس هي ناقص جوج إكس، أنا غنحط زائد جوج إكس. ناقص جوج في ناقص واحد هي جوج، أنا غنحط ناقص جوج. دونك الباقي راه هو صفر. ديما الباقي كيخرج صفر ملي كيخرج لنا شكل غير محدد. بنفس الطريقة غناخد إكس أس 3 زائد إكس أو كاري زائد إكس ناقص 3 وغادي نقسمها على إكس ناقص واحد. دونك إكس أس 3 إلا قسمت على إكس، دونك إكس أس 3 قسمت على إكس غتعطيك هي إكس أو كاري. هنا غنكتب إكس أو كاري. إكس أو كاري في إكس هي إكس أس 3 ناقص إكس أس 3. إكس أو كاري في ناقص واحد هي ناقص إكس أو كاري، هنا غنحط زائد إكس أو كاري. وغنجمع عددين متقابلين، إكس أو كاري زدت على إكس أو كاري هي جوج إكس أو كاري، ونهبط هذا ونهبط هذا زائد إكس ناقص 3. وغنقسم دوز إكس كاري مقسوم على إكس غتعطيك هي دوز إكس. هنا غنكتب زائد دوز إكس. دوز إكس في إكس دوز إكس كاري موان دوز إكس كاري. دوز إكس موان زان موان دوز إكس بلس دوز إكس. هادو عددين متقابلين. دوز إكس زدت على إكس راه هي 3 إكس، وغنهبط هاد ناقص 3. دونك ناقص 3 إكس قسمت على 3 هي زائد 3. 3 إكس ناقص 3 إكس ناقص 3 زائد 3. دونك النتيجة راه هي الباقي هو صفر. صافي ديال أن هاد الحدودية فهي كتساوي هادي مضروب في هادي، وهاد الحدودية كتساوي هادي مضروب في هادي. يعني غادي نرجع للنهاية اللي طلبوا مني نحسب. وغنكتب لا ليميت عندما يول إكس إلى واحد إكس أو كاري ناقص 3 إكس زائد جوج على إكس أس 3 زائد إكس أو كاري زائد إكس ناقص 3 كتساوي لا ليميت عندما يول إكس إلى واحد ديال اش. دونك هاد الحدودية باش غنعوضها هي هادي، غنعوضها بهادي في هادي. دونك إكس ناقص واحد مضروبة في إكس ناقص جوج مقسومة على غادي نعوضها بهادي في هادي. إكس ناقص واحد مضروبة في إكس أو كاري زائد جوج إكس زائد 3. وغنختزل إكس موان زان إكس موان زان كتساوي لا ليميت عندما يول إكس إلى واحد ديال إكس موان دو مقسومة على إكس أو كاري بلس دوز إكس بلس 3. والآن سوف نعوض إكس بواحد. نعوض هنا بواحد عطاك هي ناقص واحد على واحد زائد جوج 3 زائد 3 6، يعني موان ان سيزيام. دونك هادي هي النهاية هي ناقص واحد على 6. دونك ناخدو مثال آخر. مثلا احسب لا ليميت عندما يول إكس إلى مثلا إكس إلى واحد ديال جوج إكس أو كاري ناقص 3 إكس زائد واحد مقسومة على
إكس أو كاري ناقص 4 إكس زائد 3. الآن سوف نقوم بعملية التعويض. 2 ناقص 3 هي ناقص 1 زائد 1 هي 0 على 0. دوك الشكل غير محدد، يعني غادي نشد 2 إكس أو كاري ناقص 3 إكس زائد 1 غنقسم على إكس ناقص 1. كون كان هنا إكس يؤول إلى 2 غنقسم على إكس ناقص 2. دونك 2 إكس كاري قسمت على إكس هي 2 إكس. هذا في هذا 2 إكس كاري نحط ناقص 2 إكس أو كاري ناقص 2 إكس زائد 2 إكس. غنختازل هادي مع هادي. ناقص 3 إكس زائد 2 إكس هي ناقص إكس وغنهبط هاد الواحد هي زائد 1. ناقص إكس مقسوم على إكس هي ناقص 1. ناقص 1 في إكس هي ناقص إكس هنا غنحط زائد إكس. ناقص 1 في ناقص 1 هي 1 هنا غنحط ناقص 1. دوك الناتج الخارج راه هو عفوا الباقي هو 0. بنفس الطريقة إكس أو كاري ناقص 4 إكس زائد 3 ملي غنقوم بالقسمة الأقليدية على إكس ناقص 1 هنا غادي تخرج ليا إكس ناقص 3 والنتيجة أو الخارج راه هو 0 وغنرجع للنهاية ديالي. دونك لا ليميت عندما يؤول إكس إلى 1 ديال 2 إكس أو كاري ناقص 3 إكس زائد 1 على إكس أو كاري ناقص 4 إكس زائد 3 كتساوي لا ليميت عندما يؤول إكس إلى 1. دونك باش غنعوض هاد الحدودية غنقدر نعوضها في هذا في هذا. دونك غتعطيك هي إكس ناقص 1 عامل 2 إكس ناقص 1 على إكس ناقص 1 مضروبة في إكس ناقص 3 وغنختازل إكس ناقص مع إكس ناقص 1 غتعطيك هي لا ليميت ديال 2 إكس موان 1 على إكس موان 3. سوف نعوض إكس بواحد غتعطيك هي 2 ناقص 1 على 1 ناقص 3 هي 1 على ناقص 2 يعني النتيجة راه هي ناقص 1 على 2.